نالان في الواقع تكون حفيدة السيدة فريدة والسيد عادل، وليس ابنتهم، بل ابنة ابنتهم جونيش أو سما كما هو اسمها في المسلسل. وأيضا والدها الحقيقي يكون أخ السيدة فريدة، أي خال والدتها سما. قد كان لوالدها الحقيقي علاقة مع سما التي تكون ابنة أخته فريدة. اسمه هو ميتين، وقد وصفته نالان عندما رأت صورته أنه كان صاحب شعر أشقر وعيون خضراء نحيف الجسم وخجول المظهر. كانت نالان تشبهه بالأكثر. انتقل ليعيش مع أخته فريدة وصهره السيد عادل حتى يستطيع أن يكمل دراسته في كلية الحقوق. قد كانت والدته قد توفيت منذ سنوات قليلة فقط، وفي سنته الثانية اتضح أن جونيش أي ابنة أخته كانت حاملا منه، لكن لم يلاحظ أحد من العائلة ذلك إلا بعد فوات الأوان. كانت جونيش قد بلغت شهرها السادس من الحمل، وكان من المستحيل القيام بعملية إجهاض. بعد أن أعلم ميتين بأمر الحمل هرب من المنزل فورا، بينما انتقل السيد عادل والسيدة فريدة وابنتهم جونيش من أنقرة إلى إسطنبول، وهناك ولدت نالان بينما توفيت جونيش في نفس الوقت. عندما هرب من البيت سافر مباشرة إلى ألمانيا، ولم يكن لديه أي نقود أو معارف أو أصدقاء هناك. بينما كان جالسا في أحد المقاهي هناك اندلع شجار، وجاءت الشرطة وقامت بإلقاء القبض عليه، وتم سجنه وتعرض هناك للضرب والإهانة. كان لديه صديق مقرب في تركيا يتواصل معه كل فترة ليعرف منه الأخبار. في الفترة التي كان مسجونا فيها بدأ بالرسم، حتى أنه تسجل هناك في برنامج إعادة التأهيل الخاص بالسجناء. بعد سنوات خرج من السجن وبدأ العمل في عدة ورشات للرسم، لكنه كان يعيش وحيدا دائما. عندما علم ميتين بموت السيد عادل والسيدة فريدة قرر العودة إلى تركيا والبحث عن نالان، وبالفعل كان قد ادخر المال لبضع سنوات وعاد إلى إسطنبول. بحث عن نالان ووجدها وتحرى عنها، وعندما علم أنها كانت تذهب إلى ورشة رسم بالقرب من بيتها تقدم بطلب العمل هناك. وبعد فترة بدأ بالعمل كمدرس رسم في تلك الورشة. ظل يعمل هناك لسنوات وكان يقوم بتدريس نالان، لكنه لم يظهر لها أبدا أنه والدها الحقيقي، بل حتى أنه لم يرفع رأسه قط لينظر إلى وجهها بتمعن. كان دائما حديث النساء في الورشة، قد كن معجبات به كثيرا، وكانت هناك العديد من الشائعات عنه، مثل أنه أعزب ويعيش وحيدا، وأنه شخص غريب، وكل لوحاته كانت عملا فنيا رائعا، وكل أثرياء إسطنبول يصطفون لأجل الحصول على لوحة واحدة من لوحاته. كما قيل أنه وقع في حب امرأة ما ولم ينساها حتى الآن، ووقع مريضا بسبب ذلك الحب. قالت نالان أنه عندما كانت تجلس أمام النافذة في منزلها وتراقب المارة في الشارع، كان المعلم ميتين يمر دائما في المساء أمام منزلها ويرفع رأسه لينظر إلى المنزل، وكانت نظراته تحمل شيئا غريبا، بينما لم يكن يدري أن نالان كانت تراه من وراء النافذة. بعد وفاة خيري بأشهر قليلة قرر ميتين الظهور أمام نالان، ليس كمدرس الرسم بل كوالدها الحقيقي. وبالفعل في إحدى المرات بينما كانت نالان عائدة للبيت وقف في طريقها وطلب منها أن تشرب معه القهوة، وأنه يريد التحدث معها في أمر مهم. بعد تردد قبلت نالان وجلسا معا في إحدى المقاهي، ثم اعترف ميتين لها بأنه يكون والدها الحقيقي، لتصدم نالان بهذه الحقيقة التي لم تكن تتوقعها أبدا. سألته نالان كثيرا عما حدث في الماضي، لكنه لم يجبها أبدا، واكتفى فقط بقول: إذا أخبرتك هل سوف تصدقينني؟ قد كان ميتين بالفعل مريضا. قد قالت نالان أنه كان شاحب الوجه ونحيفا جدا، حتى أنها سألته عدة مرات إذا كان مريضا وإذا كان يحتاج للمساعدة، لكنه كان يخبرها أنه بخير. بالرغم من كل شيء كانت نالان مستعدة لتقدم له يد المساعدة. طلب ميتين السماح من نالان، وأيضا أخبرها بأن هناك شيئا يريد إعطائها إياه، وطلب منها أن تأتي لبيته في أقرب وقت. وفي الصباح التالي ذهبت نالان إليه. وصفت منزله بأنه كان عبارة عن قبو بارد ومظلم بمبنى سكني قديم، ويحتوي على غرفتين.
في إحدى الغرف يوجد سرير مستشفى، والغرفة الأخرى توجد اللوحات التي كان يرسمها لسنوات. وصفت نالان اللوحات بأنها كانت عملا فنيا رائع، وأنه لو قام ببيعها فكان سيجني منها ثروة بالتأكيد. تفاجأت بأن تلك اللوحات ملك لها، وأنها كانت الشيء الذي أخبرها سابقا بأنه يريد إعطائها إياه. طلب ميتين من نالان السماح، وهي بدورها سمحت، وعانق الأب والابنة بعضهما البعض وبدأا في البكاء معا. عادت نالان إلى بيتها ومعها اللوحات، وقامت بتعليقها في أرجاء المنزل، وكانت تنظر إلى تلك اللوحات وتستمر في البكاء، وقالت أن ضربات فرشاته كانت تصف بشكل جميل حبه وشغفه وألمه وجريمته وكذلك عقابه، وأنه استعمل في الغالب اللون الأحمر والأسود، فاللون الأحمر كان يتدفق مثل اللهيب، وخلفه كان اللون الأسود يتدفق مثل خطوات الظل. في صباح اليوم التالي ذهبت نالان إلى الورشة لكي تتحدث مع والدها، لكنها صُدمت بخبر من صاحبة الورشة بأنه سافر إلى الخارج للقيام بأعمال مهمة، وقد أرسل لهم الخبر للتو. ركضت نالان مسرعة إلى بيته، لكنها وجدت هناك حارس العمارة يجمع أغراض ميتين، وعندما سألته نالان عن مكانه أخبرها أنه قد غادر في الصباح الباكر وفي يده عقيبة صغيرة، وأنه ترك له أغراضه. عادت نالان إلى بيتها محطمة كليا، فقد فقدت والدها الذي وجدته للتو، وقامت بالاتصال بجميع مستشفيات إسطنبول لربما تجده هناك، لكن دون جدوى. وقالت أنه رغم كل شيء لم تكن مرتاحة أبدا، وأنها لم تكن تريده أن يموت وحيدا في زاوية بإحدى المستشفيات. بالرغم من محاولاتها إيجاده إلا أنها لم تصل إلى أي نتيجة. قد كان ميتين قد قرر وخطط لكل شيء بالفعل، أن يلتقي بابنته ويطلب منها السماح، ثم يسلمها اللوحات، وبعد ذلك يختفي تماما دون أن يترك أي أثر.